نقول لها امها راك باعثه راجل ما تخميش، وبابا نقول له حاجة برك، الحي للرجال والحي يروح، كان جاي يدوم روح عمله في جبان وهذيك هي. الحي للرجال والحي يروح، non، يقول لي غلط. الحي للرجال والحي يروح. ايش معناتها هذه؟ دي الحي حي الرجال معناها، والحي في الغربة تو يروح، وكان جت حاجة تدوم رانا عاملينه في جبان. عدنا عدنا عدنا، ولكن المرة هذه عدنا بقوة. وعلاش قلت عدنا بقوة؟ على خاطر المرة هذه عودة خاصة. السلام عليكم. المرة هذه عودة خاصة جدا. علاش؟ على خاطر أنا عندي برشا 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 مانيش مركز مع اسمي. باه للي ما يعرفنيش مليح، يعني أنا عندي على مواقع التواصل الاجتماعي كي تلمهم الكل ما بين باجات و des chaînes معناتها قنوات على اليوتيوب والا باجات على الفيسبوك، تيك توك. لا، تيك توك لا محالة، واحدة برك هذيك بسام باشا. عندي جملة فاتوا شوية 15 مليون، 15 مليون وشوية، ولكن اللي باسمي فيهم 600 ألف، 700 ألف، مليون نقول، وي مليون. OK، أنا باش نعطي حق اسمي توا، صحيح الحمد لله راهو ديما باش نلقى شكون يتلهالي ونعمل عليه صعيبة شوية، يعني صعيبة، ولكن ديما ربي يوفقني في الاخر. وباش نستاكي يعني باش نسيب الحاجات اللي من غير اسمي، مش باش نسيبها ما عادش نتاعي، نتاعي، ولكن باش نركز معاها juste 10 ولا 20%، و80% او اكثر باش نركز مع اسمي ونعطي حق اسمي. يعني انا توا باش نخدم خدمة خاصة جدا، وخاصة الغربة حكايات، اللي هي فكرة استنبطتها 2015 normalement، نسيت 2015، عندها 8 ولا 9 سنين. باش نركز معاها اللي هي راهي الغربة حكايات الى حد الان juste راهي بث تجريبي، توا باش تولي بث رسمي، توا ولات بث رسمي. وهذه en fait هذه الحلقة الاولى من الموسم الاول متاع الغربة حكايات. OK، باش نعطي حق نفسي وباش نعطي حق اسمي، non مش حق نفسي، خاطر حتى غادي حق نفسي بصراحه، non non، باش نعطي حق اسمي بسام باشا، باش نعطي حقه. يعني انا توا باش نركز tout ce qui est page والا chaîne باسم بسام باشا اللي هو اسمي، الاخرين باش نخليهم للمجموعة يكملوا هما به. لا لا محمد رسول الله. البداية باش تكون في 2024. نحن توا راني كي نذكر توا التاريخ ولا نذكر التاريخ للتاريخ، يعني نذكر ال date نتاع اليوم، نذكر نحن توا في بداية النهار الثالث او الرابع من بداية 2024، باش تقعد للتاريخ، يعني باش كي بيتفرج واحد 20 سنة اخرى ولا 30 سنة اخرى في الفيديو هذه ولا 40 سنة ولا 50 سنة يعرف وقتاش يعني انا بديت رسميا. به لا لا محمد رسول الله. البداية باش تكون مع القصر. القصر جمع قاصر، يعني mineur، ال mineur اللي هو القاصر اللي هو اقل من 18 سنه، باش نركز معاهم شوي وباش نحاول بطريقتي، بطبيعة الحال طريقتي راهي كيفاش طريقتي مرات راني نولي غبي، انا راني غبي من عند ربي لا محالة، mais bon نزيد شوي، يعني مرات نولي ابله، مرات نولي احمق، مرات تحسني ما نعرفش نحكي جمله، مرات تحسني نزلط، مرات تحسني مثقف جدا، مرات تحسني كعلاف وانا راني كعلاف، مرات تحسني مجرم، مرات تحس كل شيء، ما تفهمش، غامض. وعلى فكرة راني باش نقعد غامض، ومن فضلكم بالله جماعة التلافز، راني انا كي خرجت في التلفزة المرات اللي خرجت فيهم اربع خمسة مرات، ما نعرفش اكثر ولا اقل، لسبب معين ديما والفايده عامه. والمرة الاخرى كي خرجت مع ميسة لسبب يعني زاد والله سبب في ضيفنا على كيفنا اسمه، non لسبب. والطفله ذيك راني على فكرة الطفلة ذيك راني مش باش نقول نحبها وعشيرتي وصديقتي ونعرفوها، ولكن طفله باهيه ونعزها برشا. OK، وبطبيعة الحال اصحابي الكل يعني اللي في التلفزة معناتها المشاهير ال VIP بطبيعة الحال اصحابي، يعني بهمهم بغمهم. باللي تحبوا عليه انتم راهم اصحابي، يعني ما نبيعهمش، ما نعطيهمش، مستحيل نضرب عليهم بالكرتوش مش بالبونيه. وكي نقول نضرب عليهم بالكرتوش راهو بأتم معنى الكلمه، مش تعبير مجازي. OK، باهي يا سيدي، الحلقة الاولى هذه من الموسم الاول من الغربة حكايات. باش نبدا بالقصر، باش نبدا بال minorette. يلزمنا بالرسمي، وراهو الغربة حكايات ما عادش باش نحصرها في حرقه، يعني خاطر برشا محصور الغربة حكايات حرق، معناتها حصروها في امور حرقه. non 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 non، تو تشوف باش يتحل. إيه، خلي كل شيء يجي مفاجاه، نخلي لكم شوية suspense. يعني راني ديما بالله على فكره، بين قوسين، راني ديما كي نحكي مرات نقول كلمة هكا ولا هكا، ديما ما تنساوش l'accent italien. راني عندي 16 سنة ولا 17 سنه، منهم ال10 سنين الاخرى ما نحكي كان italien، قليل نحكي بالعربي، يكون شي هكا فيديو ولا حاجه، ولا نكلم امي ولا فاميليا والا. بالله كي نقول كلمة مرات هكا تحسوها ça va pas، الى ايتام فرنسا، هنا نقول الى ايتام فرنسا، راهو انت يتيم فرنسا، الله غالب، ما مشكلتك، ولكن راهي اللهجات ولا معناتها les accents راهم يتبدلوا. مثلا انا كيف برشا مرات في ميلانو، مرة صورت غادي ومشيت حذا لويز فيتون، اني قلتها انا تو لويز فيتون وعاودتها المرة الثالثة لويز فيتون. برشا باش يسمعوا تو، خاصة يا ربي والله راني حبيت نبدل شويه، يعني حبيت ما يخليونيش. لويز فيتون راهو في ايطاليا اسمه لويز فيتون، ال S تتنطق في ايطاليا. انا نعيش في ايطاليا، مانيش من ايتام فرنسا، خرنسا والا فرنسا ولا تسميوا فيها. والله العظيم بغض النظر على كل شيء، والله عشت فيها قبل ما نعيش في ايطاليا، OK، والله العظيم من اقذر البلدان اللي شفتها بحياتي، بغض النظر على كل شيء. يعني تو اللي في فرنسا يقولوا فرنسا خير، اللي في ايطاليا يقولوا ايطاليا خير، في المانيا يقولوا المانيا خير. non، والله اشهد الله، اشهد الله، اشهد الله، والله العظيم من اقذر البلدان اللي شفتهم في حياتي في كل شيء، حكومة، قانونا، درست كل شيء. يقول لك قانون باهي، يقول لك شنو، اقسم بالله العظيم هذيك كله عاملينها بابا بابا. باش نقعد نحكي على فرنسا ولا فرنسا بقلة لهم. المهم في فرنسا اسمه لوي فيتون، لوي فيتون، ما ننطقوش ال S. هنا في ايطاليا نقولوا، معناتها في فرنسا اسمه لوي، في ايطاليا اسمه لويز، في l'Angleterre اسمه لويز. OK، ونلكمتوا بالله وندخلوا في الصحيح. لذا قلت لكم الحلقة الاولى هذه باش نبدا بالقصر، باش نحكي على القصر، القصر اللي هو جمع قاصر، اللي هما ال minorettes، وباش نحاول بطريقتي، بطبيعة الحال ديما انا عندي طريقه خاصه، راهو طريقتي كيف ما قلت لكم من غير ما نعاود لكم، يعني مرات تحسني ندير كيفاش وليت معمول، ولا شبيني وليت نحكي هكا، ولا شبيني وليت ما نعرفش نحكي، والا شبيك تحسني غبي واحمق، وشبيك. راهي طريقتي الخاصة هذيك. فما طريقه، وانا طريقتي استنبطتها وحدي، معناتها صنعتها وحدي، باش نجم نخلي الطرف الاخر، كي نحكي مع واحد ولا مع مجموعه، يلزم نخليه على راحته، يلزم يولي على راحته ويحكي بكل راحة وكل صراحة وياخذ راحته أكثر من اللازم، باش هكاك ناخذ من عنده المعلومة كاملة من القلب أصل، وهكاك نلقاو حل. راهي هذا معناتها خدمتي هذه اللي نقدم فيها، راهي منها خدمتي بطبيعة الحال تنفعني، ومنها نحاول ننفع المجتمع، ننفعه. يلزمنا نحاولوا ننفعه ونخليه على الاقل من بعد ما نموتوا نخليه فعلنا يخلط علينا الحسنات، واسال الله اني نكون منهم. وحاجه اخرى، رانا في زمن الرويبضة واللي هي من اشراط الساعة الصغرى. الرسول صلى الله عليه وسلم حذرنا من الرويبضة. كي سألوه الصحابة قالوا له: يا رسول الله، من هو الرويبضة؟ قال لهم: الرجل التافه الذي يتكلم في أمر العامة. أسأل الله أن لا أكون منهم. OK، باهي، نحن توا باش نبداو هكا من غير ما نقعد نحكي معكم برشا، باختصار شديد باش نبداو. فما جماعة minorette، فما بلاد هذه اسمها غوريزيا، نعيش غادي، راني انا لا محالة ما نقعدش برشا ولكن نعيش غادي، عندي دار غادي، عندي اصحابي، عندي برشا حكايات غادي. لميتهم، وفي نفس الوقت تو نوريكم انا كانوا مجموعة من الاجانب اللي هما توانسة، معاهم واحد مصري، ومجموعة من الايطاليين قاعدين مقابلين بعضهم، كل واحد في جماعه، كل واحد في بلاصه. مشيت انا اقترحت على المجموعة الايطاليه، قلت لهم كان تحبوا تجيوا تقعدوا مع المجموعة الاجانب ونصور معاكم الكل يعني. الحصيل ما قبلوا كان لناسي. جاوا المرة الاولى زوز بنات، من بعد جاوا زوز اخرين، وبعد جات واحده، الحصيل جاوا كان البنات. OK، وكيف ما قلت لكم بطريقتي حاولت اني نخرج منهم le max باش نعرفوا المشاكل، باش نعرفوا السبب، باش نعرفوا الاسباب اللي خلات معناتها minorette يعني 14 سنة و15 سنة و16 سنة يشقوا بحر، وفما اللي مات وفما اللي ما خلطش وفما اللي صار فيه و. شنو هو الاسباب اللي خلات اطفال مازال الحليب بين سنيهم يحرقوا وحدهم، يهاجروا ويصدموا على جونه؟ هي شفت في تونس من اللي تمشي تقون الجونه، معناتها وين معناتها منظمي الهجرة ولا الحرقة ولا اللي هي بالله كلمة هجرة نرجعوا لها مرة أخرى، راهي هجرة ما تتقالش على المسافر ل l'Europe. توا راني تذكرتها، يلزمني نقولها، ما نجمش نخليها. الهجرة راهي قالت، الهجرة قالها الرسول صلى الله عليه وسلم في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم، اللي هاجروا مع الرسول صلى الله عليه وسلم، هذيك هي الهجرة. اما الباقي تسمى سفر وبين قوسين هذه، ومن بالله ما تبداوش تفتيوا فيها، خاطر انا كي نقول معلومة راني درستها مليح عن اهل العلم، عن اهل الذكر. OK، به لا لا محمد رسول الله. من الجونه جا وين يلموهم باش يجيبوهم لايطاليا وفرنسا، هو ايطاليا هي الاكثريه، راهو من غادي بدا يبدا risque وتبدا الخطر، صغار، اطفال ابو قلب، اطفال. وكيف ما قلت لكم للمرة الاخيرة وبطريقتي الخاصة ديما، هذه مرات نولي اصغر منهم من الاخر، هاي ما هم 14 15 سنه، مرات انا نولي اصغر منهم، ومرات كي يبدا واحد مهبول نولي اهبل منه، ومرات كي يبدا واحد كيما قلت لكم احمق نولي احمق منه. و قلت لكم ونعاود لكم، خاطر ذوم الكلام اللي عاودته برشا مرات، خاطر ما عادش باش نقولوا في المستقبل، باش نحاول ما عادش باش نقولوا. راهي طريقتي الخاصة باش نخرج منهم le max معلومات بصراحة وبكل اريحيه، وكاينهم يحكيوا مع بعضهم كايني مانيش موجود. OK، وهكاك يوصل ال message ويوصلوا الفيديوهات هذوما للمعنيين بالامر والمسؤولين والحكومات وهكاك يحاولوا يلقاو حل اذا كان عرفوا اسباب المشاكل. OK، باش نوريكم توا، نشوفوا مع بعضنا توا حاجة ومن بعد باش نعاود نرجع لكم. نشوفوا مع بعضنا وين قاعدين المجموعة التونسيه، ومن بعد باش يزيدوا، باش يكثروا، باش يبداو بشوي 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 وكل مرة يزيدوا. باش نبداو بالمجموعة الاجانب، الاكثرية توانسة فيهم واحد مصري، وين قاعدين، والمجموعة الايطاليه، الايطاليين يعني وين قاعدين، هما مقابلين بعضهم. الايطاليين قاعدين تو تشوفوها انتم مكتوبة ديسبار بالكبيره، اللي هي supermercato، يعني supermarché عالمية معروفة يعني عالميا، قاعدين مقابلينها، والاخرين من غادي. مشيت معناتها عرضت عليهم، طرحت عليهم انهم يقعدوا بعضهم، وكيف ما قلت لكم قبلوا كان الاناثي. شوفوا مع بعضنا. صورها مع بسام، صورها مظبوط الضرب. انا اقصد 40,000 واحد. بشوي ساعة، خلينا نبداو من هنا. شو اسمك خويا الغالي انت؟ احمد الهداجي. احمد الهداجي، وانت شو اسمك؟ محمد علي. محمد علي. العربي والذين. العربي. Come ti chiami? Sharon. Sharon, mamma mia, oh Sharon. Vieni di qua. Ma veramente tu chiami Sharon? Sì. Ah, il tuo nome? Sì, mio nome. Che figo, mamma mia, sei italiana italiana? Sì. Italiana 100%? Sì, italiana 100%. E come mai Sharon? Non lo so, piaceva ai miei. Mamma mia, bello, bello, complimenti. Tu? Esther. Ma cos'è questi nomi strani oggi? Esser. Esther. Esther. Sì, Esther. Italiano questo nome? Italiano. Tu sei italiana 100%? Certo. Allora, Sharon. به حاجة أخرى باش نبعد على الطريقة الكلاسيكية في تفسير أي لغة أخرى، كي نبداو نحكيو خاطر باش نصوروا في إيطاليا، في فرنسا، في ألمانيا، في partout، وباش نبداو بإيطاليا الكل. على فكرة هذه نسيت ما قلتها لكمش، باش ندور إيطاليا الكل بلاد بلاد. اش معناتها؟ تذكروا عمناول كي مشيت لامبادوزا، عمناول ولا عمناول مشيت لامبادوزا نتاعنا، باش نعاود نمشي ان شاء الله، يعني اقل من شهر باش نعاود نمشي ونبدا. هي لامبادوزا شنو اسمها؟ راهي اسمها لامبيدوزا، ما نحن نقولوا لامبادوزا. لامبادوزا شنو؟ لامبادوزا اول بلاد، معناتها اول تراب اوروبي من قارة اوروبا من موجود على الكره الارضية هي لامبادوزا. باش نبدا من غادي من لامبادوزا وانا طالع حتى تكشي بولزانو، ايطاليا الكل، ومن بعد ندوروا l'Europe ومن بعد ندوروا العالم. فاش قاعدين نعملوا؟ لا لا محمد رسول الله. باش نبعد على الطريقة الكلاسيكية في تفسير اللغة الاخرى كي نبداو نحكيو مع اجانب ولا يتدخلوا اجانب، هكا ال sous-titre ونكتب، فما اللي ما يراش مليح، فما اللي ما يعرفش يقرا، فما اللي ما ينجمش يقرا ويتفرج في نفس الوقت، ثم مسكين اللي يقرا وكيفي انا يعني وفرعوسه ولد خويا مسطكين ما نفهموش، سبحان الله. Allora باش نبعد على الطريقة الكلاسيكية ونفسر يا على البلاصة يا مثلا نقص وندخل كيف تدخل نفسر ومن بعد نرجعوا. OK، كيف ما باش تراو مثلا وانا نحكي مع زوز بنات من اللي عيطت لهم يعني وجاو قعدوا مع جماعة وهما يعرفوهم خاطر يعيشوا فرد بلاصه. كي سالت الاولى شو اسمك، قالت لي اسمي شارون، وسالت الثانية شنو اسمك، قالت لي اسمي استر، والاسامي زوز ما همش طلاينه. Bon، بعد نسال فيهم يا عباد ربي يا اخي مثبتين اللي انتم طلاينه؟ قالت لي ايه. قلت لهم 100% طلاينه؟ قالوا لي ايه. Bon، زوز قالوا لي ايه. من بعد قلت لهم علاش اساميكم ماهيش طليانيه؟ قالوا لي ما نعرفوش، نحن تولدنا ووالدينا سماونا كيكا يعني، فهمت؟ باهي، شارون نعرفوه اسم شارون، ولكن الاخرى قالت لي اسمي استر. قعدت مستغرب انا، كيفاش اسمك استر؟ شنو هو الاسم هذايا؟ معناتها شنو مش معناتها اسمك هذايا ومنين جاء؟ ومسكينه bon ما تعرفش هي. ولذا bon بين قوسين نفسر ولف لف ايش معناتها اسم استر ومنين جاء. هذه راهي معلومة للافاده، يعني شفت فيديوهاتنا وشفت اي حاجة ننشروها راهو يلزم تكون فيها اكثر من 80% افاده. لذا اللي ما يعنيش الامر ما يتلف، يعني فما غيرك يعنيه، فما غيرك يحب يعرف، يحب يتعلم، حب اطلاع ولا حب استطلاع والا حب والا يحب يتثقف، يحب يطلع على ثقافات اخرى، يعني على اسامي، على اي حاجه، ثقافات en général. OK، واستر هو اسم مشتق من الاله البابليه لا اله الا الله وحده لا شريك له ولا معبود بحق الا الله. عشتوريت اللي معروف عند اليهود بكلمه عشتوريت، عشتر الالهة البابليه، عشتوريت معروف عند اليهود بالاسم هذايا، باسم عشتوريت. وما فماش يعني ما فماش كيفاش، ما فماش confirmation للحكايه، ما فماش اصل للحكايه اليهوديه. وهناك فرضيات بديله انها باللغة الفارسيه، يعني عند الفرس، عند ايران، يعني يسميو ستاره، ستارة اللي هي stella، اللي هي النجم، اللي هي النجمه. لذا استر، message ليك يا استر، اسمك معناتها نجم، معناتها étoile. OK، ونشوفوا مع بعضنا الحوار الطويل اللي باش يصير بيناتهم، وانا باش نحاول راهو باش نحاول اني ننجح في مأمورية يعني والا في mission، ننجح يعني في mission صعيبة شوي، اللي هي نحاول اني نخليهم يندمجوا. الاندماج راهي حاجة مهمة برشا في الغربه، مهمة برشا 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 برشا. باش نحاول اني نخليهم يندمجوا اجانب. وايطاليين يعني مع بعضهم. وراني انا طلبت من الايطاليين يعني انهم هما يجيوا مع بحذا الاجانب، اللي هو normalement لازم نعملوا العكس، ولكن الاجانب معناتها ما يتكلموش اللغة ومازالوا صغار ويحشموا، لذا هذاك علاش طلبت من الايطاليين هما اللي يبادروا بالاندماج. نشوفوا مع بعضنا الحوار با تو كي تواتي انا نقص عليكم باش نفسر والا باش نقول معلومه، sinon اتفرجوا، وبالله بالله عليكم كي تتفرجوا ديما حاولوا خذوا فايده، حاولوا استفادوا، ما تتفرجوش فقط للمتعه ولا باش تضيعوا الوقت، راهو الوقت ثمين جدا، والله العظيم ثمين جدا جدا جدا، ما تضيعوش باش تتفرجوا بدون فائده. ونشوفهم بعضنا. Allora شارون استر، torni qua tu. Ecco qua، انت شو اسمك؟ هيثم. تتفجعش اللي نفدلكم. احمد لاديش. احمد، مش سالتك انت تو؟ سالتك انا رجعت انا. ودي بتهبلوا نيجر هم ودي. رجعت انا. سمعتوا الاسم احمد الهداش. هاي هاي. عاودت لك يعني. بيلي واحد يا خويا الغالي، شو اسمك؟ محمد عزيز. محمد. ريان صوص. ريان. نسيم. نسيم. قديش؟ نسيم قداش عمرك؟ 15 ونص. اجا لحظه. ايش قولكم؟ بالحق قداش عمرك؟ ولا 15 و5 شهور. 15 و5 شهور. يا خلق ربي شوفوا بالله. طفل صغير. يا دي normal. يا دي normal راجل يعني، يجي هنا يجي انا حسيت بيك وحدك تو من بعد نمشيو لهم. 15 سنة؟ قداش عندك ملي جيت هنا؟ عندي حكاية 9 شهور تو. وجيت حارق؟ جيت حارقة. وحدك؟ بوحدي بالطبيعة. يعني انت كي جيت هنا كي حرقت وشقيت البحر قداش عمرك؟ عمري اقل من 15، ما زلت حتى ما غلقتهمش ال 15، اقل حكاية شهرين ثلاثة. في ال 14 سنة؟ ماك 14 سنة. وجيت وحدك؟ وحدي بالطبيعة. تو نرجع له هذا، اسمعني ثبتوا فيه بالله. خلينا نحكي مع جماعة تو نرجع له، اخزر البراء ابو قلب. ايه شومي. طيب تو نرجع لك. باهي. شارون. Comincio con gli italiani per un motivo. باش نبدا بالطلاين على motivo واحد. شارون، ma qua siamo qua con italiani e انتم كل توانسة no؟ مغربي ما خلطلوش. مصري مصري. مصري مصري. كيف اسمك والله؟ احمد محمد. احمد محمد من ام الدنيا، تحياتنا لام الدنيا. OK احمد محمد. Allora lui è egiziano e tutti loro sono tunisini. Voi come italiani tutti e due cosa hai da dire? Cosa dici? Cosa sono belli, bravi, bastardi? No, a me piacciono. A te piacciono. Allora انا سالتها قلت لها ايش قولك في التوانسه، انا ايش قولك فينا نحن يعني في تشوف الخلق. قالت لي انا يعجبوني، يعجبوها. Dopo torno. E tu? Bellissimi, Bellissimi. Simpatici e si comportano bene. ايوا شو هذه؟ قالت مزيانين التوانسه. هاك برا عاد شيخت عندكم عاد. قالت مزيانين التوانسه وقالت معناتها simpatici simpatici. شكون؟ هاتو نرجع له، هاتو نرجع لك ريان. Sì. Simpatici. شنو هو simpatico بالعربي يا جماعة تقراو انتوما. Simpatico بالعربي شنو؟ على الطاير. Sympathique اللي هي بالفرنسي. بالعربي شنو simpatico؟ هي مشكلتنا نحن في c'est مشكلتنا نحن حتى نحن في تونس نحن حتى لغتنا ولات شطر بشطر، خاطر نحن في تونس نقولوا sympathique. Sympathique يعني واحد يعني non باللغة الدارجة بالرسمي نحن نقولوا sympathique. اما كي باش نشوفوها بلغتنا نحن بالدارجة يقول لك واحد فدلاك ولا واحد نقولوا تبارك الله عليه هذاك sympa، ما نقولوهاش كاملة يعني. Bon من بعد كتبونا بالله sympathique شنو بالعربي، خاطر انا ما لقيتهاش بالحق بالعربية الفصحى، نحبها بالعربية الفصحى. Sympathique بالعربية الفصحى بالله كتبوها لنا من بعد. اش تقول هي؟ تقول مزيانين، هذه تقول مزيانين، ركزوا معي يرحم والديكم. تقول مزيانين وتحفونين، تحفون dai simpatico وتحفون نقولوا voilà dai هاني لقيتها تحفون. واول حاجة بديت بها قالت مزيانين يعني و si comportano bene، يعني قالت اللي هما يعني si comportano bene معناتها معاملتهم طيبة جدا يعني. اخي هذا عكس اللي تحكي فيه يحكيوا فيه طلينا زوج siete italiani. Sì. Italiana, italiana. Ma siete di qua? Sì. Non chiediamo l'età a nessuno, né a loro né a voi, a nessuno. L'età chissà quanti anni abbiamo? Io ho 12. Si vede, no? Sì. Poi passiamo. مصري انت، no؟ آه. منين من مصر؟ من الفيوم. منين؟ من الفيوم. يا اخي الفيوم مش يتكيفوه؟ ها؟ الافيون، الافيون، الافيون. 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 المحافظة اللي انا منها الفيوم. شنو هو الافيون؟ الافيون زي الحشيش. الحشيش هو افيون، no؟ والبلد شنو اسمه؟ الفيوم. الفيوم. آه. Allora الافيوم حاجة والفيوم حاجه. باش نسالك سؤال سياسي. تمام. نجم؟ تمام، منجم. مصر يعني سياسيا شنو امورها؟ والله زي يعني انت يعجبك الرئيس والحكومه؟ بحب السيسي. بتحب السيسي؟ بحب السيسي. انا راني ما نحيدش يعني منا لا منا، ولكن انا احب انت السيسي. تحب السيسي بالحق؟ بحب يعني السيسي. بالحق يعني. بالحق. OK يا خويا. السيسي. يا سيسي يا كمان شكون يحب؟ بحبك يا سيسي، ما تحبسناش. ها؟ ما تحبسناش، لو نزلت مصر وانا قلت ما بحبش السيسي هيحبسنا. ما لا، حتى انا باش نمشي لمصر بحب السيسي. كلنا بنحب السيسي. كلنا بنحب السيسي، باش نمشي لمصر ونجي من بعد نقول لكم. والجماعة دول بيحبوا السيسي برضه مثلا. Egiziani cosa boh, perché loro, boh, voi quando si parla di tunisini, marocchini, egiziani Uguali. uguali. L'importante è un arabo. Esatto. هي قالت بالنسبة لي أنا كلهم مزز، المهم عربي، مصري، مغربي، جزيري، المهم عربي. هي قد بس على الجماعه. المهم عربي، قالت المهم عربي، جوها على جو. يا ودي قد وراقكم يا صاحبي، هاي وراقكم، هاي وراقكم مبزعة قاعدة هنا. عندنا كمية صغار. ما يصيرش ما communauté من بعد يا خويا، اسمعني، فرصة منا وفرصة منا وفرصة منا. جونا باهي عاملينها. في ثلاث جنسيات. ما تضيعوش الفرص يرحم والديكم. هيا قل لي انت طلعت الفوق غادي، ايوا شعل لها سيجارو. جوك احلى جو. السلام عليكم. باهي، اول حاجة ساعة احكي لنا على ال communauté. ودي ننصحوا العباد الكل ما يهربوش منها ال communauté. انت قداش عندك في ال communauté؟ عندي تو 6 شهور كون. بلا بشوية ساعة قبل ما نبداو، اللي قاعدين نشوف فيهم الكلهم قصر، يعني كلهم هنا كلهم اعمارهم اقل من 18 سنه، كل اللي تشوف فيهم حتى الطليانه زاد. Ho detto che tutti qua sono meno di 18 anni, anche voi. Solo così devono sapere e basta. Perché adesso ormai non è come una volta. Una volta lui, قداش عمرك انت تو؟ 16, 16 anni, una volta si gira con un sigaretto, boh, oggi no, 16 anni, oh, 16 anni, lasciamo stare. Genitore, ciao! Allora, خلينا نرجع لك. ال communauté انت قداش عندك انت بالذات؟ 6 شهور. 6 شهور جيت حارق من تونس، no؟ وال communauté normalement راهم معناتها يفرضوا عليكم برشا قوانين، معناتها وقت معين لازمك تروح، ما تنجمش تخرج، ما تنجمش تهمل كيما تحب، ما تنجمش تمشي وين تحب، يعني عليك في الحوايج هذيك، اما على مصلحتك، مش على حاجة اخرى. يعلموك اللغه، صنعه. يعلموك صنعه، يعلموك لغه، توكل، تشرب. انت توا ال minorettes الصغار اللي جايين حارقين والا اللي موجودين هنا باش تنصحهم؟ كلهم ننصحهم اللي يشد راهو بلاصته في communauté جنته هذيك، هذاك مستقبل، هذاك كل شيء. هاوكا واحد. مستقبل، وهذاك اللي باش يفرح امه وباش يفرح بي وباش يفرح دارهم، باش يعمل كل شيء. Voilà، شفتوا السيد هذا بال communauté قال لكم يا خلق ربي اللي تجي تحرقوا لا تهربوا وردوا بالكم، راهي ال communauté مستقبلك وجنتك وكل شيء. طواعهم، امشي معاهم كيما يحبوا هم، روح لهم ال8، روح لهم ال9، عندك نهار السبت ولا حد تروح فيه ال9، بمخك لهنا تتصرف، تعمل كل شيء، امشي حتى بهواهم باللي يعملوا فيك، ارضى تو بعد من صبر، كيفاش يقولوها هي. باهي، تعداو ليك انت ذكرني باسمك. العربي والذين. العربي والذاني، منين من تونس العربي؟ من القروان. من القروان، منين من القروان؟ جلاس سيسل. ومنين بالضبط البلاصة بالقروان؟ سبيخه. سبيخه. فما منين هو نور، شو اسمها يا ربي، سيدي يعطيك الصحة، اوه معلم. لا. صح. بعيد علينا شوي سيدي عمر. سيدي عمر، تحياتي نور، تحياتي وحسين نتاعنا. قداش عمرك؟ عمري 16. 16 سنة. وحدك هنا في ايطاليا؟ وحدي وحدي. ما معك حتى واحد؟ ما معي حد. وجيت حارق وحدك؟ جيت حارق وحدي. وحدك؟ وحدي. قداش عندك تو في ايطاليا؟ عندي ممكن قريب العام. يعني كي جيت عمرك 15 سنة؟ جيت عمري 15. وصدمت على بحر وحرقت وحدك؟ اه. يا معلم ما نعرفش، انتم تقولوا انتم صغار، نحن الصغار والله صدقوني نحن الصغار، هم كبار ونحن صغار. ها؟ عادي قلت لك. عادي. عادي. bon لاباس لاباس. باهي، انت هنا شنو نصيحتك للعباد اللي كيفك اللي جاوا لل comunità الصغار؟ يجوا يشدوا ال comunità خير لهم، هذيك مستقبلهم، هذيك كل شيء، يقروه يخدموه كل شيء يعملوه. مالا اللي يهربوا علاش يهربوا؟ الله اعلم، كل واحد كيفاش، كل واحد ما تعجبوش ال comunità، واحد ما يحبش يقعد. مثلا انا كنت قبل في نابولي قعدت فيها شهرين وهربت لهناك ما عجبتنيش. ولكن اللي ما تعجبوش مستقبله غادي، يعني يلزم يصبر. حد مثلا يمشي زاد يدخل في comunità اخرى في ميلانو لهنايك في بولونيا في اي بلاصة اخرى. يعني انت تنصح اي واحد انه يكبش ال comunità خير، هذيك مستقبل، هذيك اوراق، وهذيك كل شيء. هما normalement يعلموكم اللغة، يعلموكم الصنعة، كل شيء. ومن بعد 18 سنة يعطيوك اوراق. يعطوك اوراق وتولي تروح وتجي لتونس عادي. اي. ها؟ اي. يعني انت زاد كيف ذكرني باسمك، كيف محمد علي، تنصح اي واحد اللي يجيو حارقين هذوكم ما يهربش من ال comunità، ما يهربش من ال comunità، يقعد في ال comunità خير. bon جاونا احلى جو. يجاني انت، يجاني ريان، يجي غادي اقعد غادي proprio، دي تسيبه يجي يجي هنا مصري خي، يجي منا مصري، خلينا نقعد انا من غادي ويجي بلا تشويش. voilà eccoci ايه اوه che bello così. Ecco بنت لوكا. بنت لوكا. Tuo padre si chiama لوكا. انت منين تعرفوها؟ ايوا شفت التوانسة mamma mia. Come conosci tuo padre lui؟ Lavora in comunità. ايوا من ال famiglia طلعت الطفلة. يا سيدي هذاك يعرف بو come ti chiami؟ Esther. Esther. Esther, ma cos'è questo nome, cavolo? Esther, ma proprio così? Un nome italiano? Non so, sì. Esther. La prima volta che sento un nome italiano. Ma Esther non può essere. Italiano no. So. Allora non lo so. Italiano impossibile, però. Allora, تونسي صاحبنا يعرف يعرف بو استر. قلت له منين تعرف، منين تعرف بوها؟ طلع بوها يخدم ال comunità، يعني يخدم في ال comunità ساكن فيها. يعني وين ساكن انت؟ الكل نخدموا في ال comunità مع بعضنا. يعني الكلكم تعرفوه بوها. ايوا. Allora, loro conoscono tuo padre perché tuo padre lavora lì, è normale che loro lo conoscano, sì. Per questo lui prima mi ha detto il nome di tuo padre, come mai? Allora, magari tuo amico, la tua sorella, non tuo padre, cavolo. Sì. Allora il tuo padre è famosissimo. Bah, شو اسمك انت؟ ريان يحيى. ريان يحيى، عرفت شنو باش يجبد سترلا. وريان اخوي، على الاقل برد لي على قلبي، انت راه مغلبوا عليا ذوما. انت قداش عمرك الساعة؟ 16 سنة. ولا الدماغ. خليه يتعدى. Non حط l'écouteur، حط l'écouteur ما يسمعش. لا عزيز، non مش عزيز. ريان. قداش عمرك ريان؟ 16. 16 سنة، انت بتظهر اكثر واحد كبير فيها. انت كنت تقول 18 نصدقك انا. با. انت قداش عندك من اللي جيت؟ 9 شهور. 9 شهور، كي العادة جيت وحدك؟ يعني 15 سنة، 15 سنة عمرك كيف الجماعة وتخرجوا وحدكم بجاه ربي يفسروها لي هذه. يعني وحدكم كل شيء وحدكم. يدي رانا قبل 15 سنة كي نشوف واحد كيف نهربوا. بالحق نحكي معك. با نحن génération رانا معمولة، ولكن وقتها كنا صغار 15 سنة بالحق راهو كي نشوف واحد كيف نهربوا قبل. انتم توا خويا الشيء تير، يعني انتم كلكم normalement جيتوا وحدكم في البحر. وحد. فما حتى واحد معاه والديه ولا معاه خوه الكبير ولا كلكم confermiو لي بالله انتم كلكم جيتوا وحدكم. كل واحد على دربوه. واللي انتم الكلكم اللي حرقتوا الكلكم اعماركم الكل اقل من 15 سنة، 15 سنة واقل من 15 سنة كي جيتوا non؟ هكا صحيحه الحكاية. اسمعني الميكرو يسمع راهو هذا تنجموا حتى كي تتكلموا الناس يسمعوكم من بعد. باهي حاجة اخرى ريان خويا، ال comunità انت تنصح العباد بال comunità والا non يا ندرا باهيه خايبة بقى؟ خاطر احنا سمعنا كلامهم هما، انت تسمعوا كلامكم انتم الكل سبحان الله، يمكن انت عندك راي اخر non؟ لا هذيك كل هذيك مستقبلك، هذيك كل شيء. يعني ال comunità هي مستقبلك، هي حياتك، هي كل شيء، تسلمت فيها تقدت لك non؟ هادي سايبوا الراجل، هادي سايبوا اقصد بعد نمشي له رجع فاستك، بعد نمشي له رجع فاستك. باهي يا سيدي خلينا نتعداو بالنسبة لل comunità، قلت هذيك مستقبل، هذيك حكايتك، هذيك كل شيء non؟ ايش قولك في الطليانه؟ توا انت هنا انا عندي طليانيه وانت تونسي non؟ Un'italiana e un tunisino. Ok. Parlo in arabo dopo in italiano. انت ايش قولك في الطليانه؟ Adesso gli ho chiesto cosa hai da dire, cosa pensi degli italiani? Dimmi. اش قولك في التلينه انت؟ التلينه انت اش قولك في التلينه؟ هادي normal. عينك في عينك ودي ناحي الحشمة يا ودي ما عادش تحشم ودي غربه راه. انت اش قولك في التلينه؟ باهيين موزز بيهم عليهم بصراحة. تو نجي مقابلك نجي مقابلكم الزوز. باهيين normal. باهيين. باهيين عادي. معناتها يحكيوا معاكم ما يحقروش، يقعدوا معاكم عادي. مش معناتها كي يتكبروا عليكم ولا يخزوا لكم انتم، يخزوا لكم اجانب ولا حاجة. no عادي. ما فماش العنصرية. Qui stiamo parlando di razzismo proprio, così solo per dire gli italiani, خاطر انت في تونس ci sono tanti che dicono oh, gli italiani sono razzisti, non vedo io il razzismo, ci sono due italiani che piacciono noi. No. انا قلت لها تو خاطر نحن نحكيو خاطر برجولية نحكيو نحن ديما نقولوا ايطاليا برشا racisme، ايطاليا فيها العنصرية، racisme racisme. No، وين ال racisme؟ اللهم كل الكبار الشياب، se parliamo di vecchi forse, però di una volta sono ormai finito quel mondo، è andato. Allora انت قلت لي في التلينه امورهم الجو كيف معناتها قولك شنو رايك في التلينه؟ باهيين ومزز مزز يعني. اما خير التوانسة ولا التلينه؟ خلي التوانسة قال لي تو خاطر كان جا وقت مازال جديد راهي تلينا، اما تو توحشت وباني dai. Tu lui tunisino, tu hai già detto il tuo, però ti chiedo di nuovo, come italiana, quando senti qualcuno dice che siete razzisti, parlate male di stranieri, di tunisini, di marocchini, voi siete proprio razzisti, eccetera. Cosa rispondi? Aspetta, انا قلت لها يعني كي تسمع عباد يقولوا تلينا raciste وتلينا يتكبروا وتلينا معناتها ديما يظلموا في الاجانب و شنو تجاوبهم؟ Cosa rispondi? Allora, cioè, secondo me adesso noi, quindi adolescenti, non siamo razzisti, cioè non vedo tutto questo razzismo nei confronti di tunisini o altro. Aspetta. قالت نحن نحكي على روحهم هما يعني هما الصغار، قالت نحن الصغار حاجة اسمها racisme رانا ما نستعرفوش بها، حاجة تابعه حاجة اسمها عنصرية ما نستعرفوش بها، اما الكبار يمكن نحن no. Dopo? Dipende anche dai casi, cioè perché se magari cresci in una famiglia in cui c'è già un'idea di razzismo, allora può venire fuori il figlio che sia contro a. Però Aspetta. وقلت لكم dipende ال famiglia، يعني كان انا باش نكبر في famiglia تلقى بابا امي تلقى العائلة عنصريين شوية، allora باش نطلع عنصرية حتى انا، اما باش نكبر في famiglia ما همش عنصريين باش نطلع كيما تشوفوا انا توا لا علاقة بالعنصريه. Sì. Però magari nelle generazioni prima il razzismo c'è. وقالت لكم معناتها الحق معناتها كلمة حق قالتها راهي ال génération معناتها قبل العباد يعني كي نرجعوا في التاريخ راهو صحيح موجودة العنصرية في ايطاليا. Tornerò sempre, vanno e torno sempre, torno qua, dopo torno da te. Allora dove passiamo adesso؟ ايجا انت يا ودي، ايجا ايجا ايجا، نحي البيشي ويجا بجنبي يرحم والديك، نحي البسكله ويجا خويا، يجي اقعد بجنبي هنا نرجعوا للبيرو. ها يا سيدي، ها من قبيلة وانت وينو باش تاخذ منه ثارك؟ ها هو انت اسمك ريان كيفو نا؟ هاي. ها يا سي ريان، تو انت عملتهم له قبيلة؟ ايش عملت له انا؟ خذ بثارك. ايش عملت له؟ خذ بثارك، ابدا تحدث برك. هي قول. باش اسمك؟ ريان شهيرة صوص. شهيرة؟ صوص. صوص. منين من تونس؟ من المخصومة، من مخصومة ولاية؟ طريق المهدية. ولاية المهدية. طريق المهدية، جنوب القرويان. تبع القرويان مش تبع المهدية. تبعين القرويان. باهي يا ريان، انت قداش عمرك تو؟ 17 تو 3 شهور. تو 17 3 شهور، وقت كيف حرقت يعني كيف جيت قداش عمرك؟ 16 و 3 شهور. يعني وقت عمرك 16 تصدمت على بحر وحدك. وجيت وصلت وربنا ولك الحمد. الحمد لله. وين موجود انت توا؟ في غوريزيا في ايطاليا. وين؟ في l'Europe. Sì وين؟ Comunità. في comunità تو. Sì، انتم خاطر نزيد نعاود المعلومة راهم كلكم comunità. Comunità شنو باش نفسروها؟ Comunità هي معناتها ملجا يحطوا فيها القصر، يعني اللي اعمارهم تحت 18 سنة الكل عندهم الحق، حق قانونيا يعني بالقانون انهم يسكنوكم وياكلوكم ويشربوكم ويعلموكم، ومن بعد كي توصل 18 سنة يعطيكم وراقكم، هذا قانونيا يعني هذا حقكم. انت توا ريان يا لندرا مع ال comunità ولا كنت تنصح العباد يقعدوا في ال comunità ولا تسمع العباد اللي هربوا من ال comunità يا لندرا خير؟ No اللي هربوا سلكوها واللي يقعد يسلكها كيفاش يعني؟ لا كيف سمعنا الاراء كل. فما comunità وات مش باهيين، وكيما لوطا في سيسيليا فما comunità وات مش باهيين خاطر اللي يجي يطلع طول. واللي يجي يلزمو يركح في comunità واحدة باش ياخذ اوراق وما غيره السخ وقاعد ياخذ اوراق. يعني تنصح العباد انهم يكبشوا في ال comunità ويموتوا. هاي هذاك هو. هذيك مستقبل كيف ما قالوا الاولاد، هذيك مستقبل، هذاك هذيك كل شيء. مستقبل باش ياخذ بها اوراق. هكاك باش ياخذ اوراق. انا في بالي كي يوصل 18 سنه، نهار اللي يوصل 18 سنه يمدوا له اوراقه في يده. في يده هاي. نهار اللي يوصل 18 سنه. هاي في دي. ووقتها يولي نجم يروح يمشي ويجي لتونس. ينجم يروح لتونس ويرجع ويخدم لهنا نجم يخدم، نجم يكري، نجم صحيح معناتها كل شيء مريقل. ولا انسان قانوني بوراقه عنده صلاحيات الكل. كل شيء مريقل. اللهم صل على النبي. باهي توا باش نقول حاجه. Aspetta, adesso facciamo un'altra cosa. انا باش نقول لك انت اسالها سؤال وهي تسالك سؤال. اتصرف حر. تصرف خمم. هاو باش نبدا. Adesso tu italiana. Ok. Chiedilo qualsiasi cosa. Come ti trovi in No. E non so che cosa chiedere. Qualsiasi cosa, anche lui fa la stessa cosa dopo. Chiedilo. Qualsiasi cosa. Come vi trovate in Italia? تنجم تجاوب بال italien؟ جرب. ما نجمش. ما تنجمش، بيت نجاوب هنا. قالت لك كيفاش لقيت روحك في ايطاليا، يعني كيفاش جيت كالناس الكل لقيت روحي. Non non مش كيفاش جيت، يعني شنو انت هنا في ايطاليا كيفاش لقيت روحك، يعني فهمتي شنو نقصد؟ يعني انا كي انت مثلا تمشي للمغرب، نقول لك من بعد شهر نكلمك نقول لك كيفاش لقيت روحك في المغرب، ça va يعني شنو امورك؟ شنو امورك؟ مريقل انا مريقل، comunità جوها باهي، واحد استنى في اوراقه هذاك مش يخرج يخدم هكا. وطلينا؟ جوهم باهي طلعنا، ما تظلمهمش ما يظلموكش. والبلاد هذيا؟ شنو؟ والبلاد هذيا باهية زادة؟ باهية باهية. Allora ti ha risposto, ti ha detto mi trovo bene, sto studiando, sta facendo con la comunità, sapete già, dopo lui avrà il suo documento, va a lavorare, eccetera, eccetera. E dopo cosa mi ha detto? ما تظلمهمش ما يظلموك. Sì. Se non fa, boh, c'è un detto qua in italiano, non fa, no, male non fare, paura non avere. Lui ha detto non fare male a nessuno, nessuno ti fa male, significa qua stai tranquillo, ti lasciano tranquillo. Solo se tu rompi i coglioni ti rompono, è normale, è giusto. Beh, يجيني طفتك. Adesso tu chiedilo qualsiasi cosa e lui la stessa cosa. In relazione con gli italiani, come ti trovi? Relazione... Nel senso, cioè, con le persone italiane, non come ti trovi nel paese italiano, ma con le persone italiane. Relazione, stiamo parlando di normale. Relazione, amicizia. Sì, stiamo parlando di socializzare. Ecco. قالت لك يعني علاقاتك هنا معطلين كيفاش؟ اما علاقاتك شو تقصد هي؟ يعني علاقاتك العاديه مش حب وعشق وغرام وندري شنو، يجب بالتشويش. علاقات عاديه معناتها انت معطلينه كيفاش لقيت روحك يعني معطلينه علاقاتك معاهم يعني كصحبه ك معناتها امور اجتماعيه، فهمت؟ مانيش نحكي على حب وعشق وغرام. جاوبها. لقيت معاهم شنو لقيت معاهم معناها كيما العباد الكل تاكل تشرب معاها يعني مقبولين باللي يكونوا ما عندهمش حجره، ما عندهمش ما يشوفوكش معناها اجنبي جاي حارق ولا موضوع. Lui ha detto sì, mi trovo bene con gli italiani, mi piacciono gli italiani, tutto a posto, cacchio, oh, tutto a posto, tu vuoi la stessa cosa? Anche a me piacciono. Piacciono anche a me. طفله وينو اللي خريجي انت عشت انت وانت. Ecco, ti ho trovato quello giusto normalmente. Allora الطفله دي مضروبه فيك من الاخر. Eccoci، سالتك قالت لك عندك صاحبتك؟ لا. هادي شبيك حاشم متخبي على الكاميرا، هادي شبيك حاشم، هادي سايب الراجل يا ودي للنوم. انا اوراق. انت توا باش تسالها سؤال وهي تسالك سؤال، اسالها تو تسالك تبدا هي ومن بعد اسالها la stessa cosa, chiedilo qualsiasi domanda e lui fa la stessa cosa. Adesso cominci tu. Qualsiasi domanda. سايب الراجل يا ودي. Non so cosa chiedere. Cerchi, dai. Vai. Ma qualsiasi tipo di domanda. Qualsiasi domanda. Ti senti con qualche tipa? Si sente con qualche tipa? قاعدة تلحن فيك من الاخر، قالت لك تتكلم مع واحدة، يعني فما واحدة حاطة عليها عينيك بلغة واضحة، هو هناك بال italien قالت لك ti senti con qualche tipa، ايش معناتها؟ معناتها قاعدة تتكلم مع واحدة، ايش تقصد؟ يا ودي تشويش. اش تقصد بالكلمه هذيك؟ تقصد معناتها عندك صاحبتك، خاطر هنا فما modo di dire، فهمتها؟ فما modo di dire، عندك صاحبتك كلها ليه دير حمديك؟ لا لا. Non ha nessuno. Preferisce nelle relazioni stare con persone italiane o straniere? Cioè, nel senso come lui. قالت لك شنو تخير؟ تخير طليانيه ولا تخير تونسية ولا جنسية اخرى يعني؟ تونسية. تو انا بجاه ربي مقطع روحي، تو انا مقطع روحي وملمدهم، راني جبتهم هذوك قلت لهم اي جاي وخلي تصير معناتها خلي يحتكوا ببعضهم، خلي يتعرفوا على بعضهم، وهذوكم الزوز قاعدين يحرموا عليا هذوكم على جنب، خليهم راني راشد. هذه ما عادش دي بعدوني، دي ردوا بالكم. باهي قاعدين يتحرموا علينا راهو انتم. باهي خلينا نرجعوا. Sì. Gli piace tutti e due. انا كذبت راهو. الطفلة مضروبة فيك من الاخر. بس مش يحاولوا وتخسر. Ascolta, dov'è il tuo telefono? Apri. انتم حشمتوا وانا ما نحشمش. الانستغرام قاعد تسال فيك قداش من عام انت؟ 16. ها؟ 16. 2016. 16 انا. قد يعطيني انتيني حاجة، شنو عندك الانستغرام؟ قيد nome انستغرام. اما ال nome صعيب كان يمشي. ها؟ انستغرام. تتركع فيها مباشر قال. توك تكبر وتولي مرأة. ما فما scrivi tu انستغرام. نقعد انا بالله هك هك هك، انا نقعد انا الطفلة مضربه فيك. Questo qua هذا الانستغرام تاعك no؟ Bon يزيكم اليوم، يزي ما تفرجتوا. لقاؤنا في الحلقة الثانية. اش معناتها الحلقة الثانية؟ معناتها راهي تنجم تكون غدوه والا من بعد غدوه، راهم الايامات الاولانيين كهوا، على خاطر اللي ما يعرفوش العباد زاده اللي انا راني نخدم كل شيء وحدي. اي حاجة تشوفوا فيها انا قاعد نعمل فيها وحدي بأتم معنى الكلمة. تصوير، تحضير، تقديم، مونتاج، اي حاجة، اي حاجة تشوفوا فيها يعمل فيها بسام باشا راهو يعمل فيها وحده بطبيعة الحال باعانه ربي سبحانه. لذا الحلقات الاولانيين باش يصير décalage، مرات يتعدى نهار ما نعديش حلقة، ولكن ناكد لكم حاجة اللي العام فيه 365 يوم، راهو في العام موجودة اكثر من 365 حلقة. ايش معناتها؟ معناتها بمعدل اكثر من حلقة في النهار. يعني نجموا ال période الاولانية هذه النهار تتعدى حلقة، نهار نهارين، من بعد في النهار تتعدى حلقتين، ومن بعد معناتها bientôt ان شاء الله قريبا جدا، يعني اقل حاجة حلقة في النهار، اقل حاجة حلقة في النهار. OK، لذا السلام عليكم ولقاؤنا الحلقة الجاية. ولكن قبل ما نسكر بالله، قبل ما نسكر البرنامج، قبل ما نسكر، والله جاتني فكرة، سكر البرنامج سي علاء، محلاها كي سي علاء يقول سكر البرنامج سي بسام ولا بسام. انا ما نحبش سي ما يسالش. سكر البرنامج سي بسام. والله باهي نزيد هذه في الاخر، عجبتني. ولكن قبل ما نسكروا البرنامج وقبل ما نعملوهم الكل، اليوم حتى التصوير هذا راهو والله العظيم حتى التصوير هذا صار تو الليلة باش تتعدى الحلقة 9 متاع الليل، non والله التصوير هذا صار تو الليلة، يعني اللي هي من بعد هذا باش يلصق. ولكن الحق نتاع ربي باش ما نكذبش، الحلقة الاولى منتجه، يعني منتجه juste باش نزيد هذوما كهو. فما حاجة spéciale اليوم في الاخر بالكل، نحب نطلب منكم طلب تاع رجله من القلب للقلب. شفت اللي يكرهني ويبخر بريحتي، صعيب برشا لما حال هذه، ولكن موجودين شوي، موجودين، خاطر انا علاش باش نتكره بالله. ولكن ارضاء الجميع يعني غاية لا تدرك، مستحيل واحد ينجم يرضي الناس الكل، مستحيل نجم نعجب الناس الكل، خاطر انا ما تعجبنيش الناس الكل، normal. باش نطلب منكم طلب من القلب. اليوم 5 جانفي، 3 سنين التالي في اليوم في النهار هذايا، مات بابا الله يرحمه، مات حسونه الله يرحمه، اليوم في النهار هذايا مات. لذا بالله عليكم بالله عليكم بالله عليكم الناس الكل تطلب له الرحمة، وخاصة كي تسجدوا يعني في الصلاة، بالله بجاه ربي بجاه ربي ادعوا ربي سبحانه. ادعيوا ربي سبحانه، قولوا له يا ربي ارحم بو بسام بجاه ربي. السلام عليكم.